السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أنا إحسان الله بن عبد الرؤوف معرب مقاليد السماوات والأرض، أتحدث إلى مسلم العالم حول التحفظ من فيروس كورونا فيروس. كيف نتحفظ من فيروس كورونا فيروس وعن كل وباء ومرض وبلاء؟ علينا امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه كما في القرآن والسنة، فإن الله عز وجل هو ربنا ورب كل شيء وخالق كل شيء وهو على كل شيء قدير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. إن الحكم إلا لله ولا يشرك في حكمه أحدا والله غالب على أمره. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فإذا امتثلنا لأوامر الله ربنا جل جلاله واجتنبنا نواهيه ومحرماته وأطعناه واتبعنا سنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بالإيمان والإخلاص، ثم واظبنا على هذه الأعمال السبعة، حفظنا ربنا الرحمن من كل وباء وبلاء بمشيئته ومنه وكرمه. العمل الأول الإكثار من قول لا إله إلا الله، والعمل الثاني الإكثار من الصلاة والتسليم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، والعمل الثالث المداومة على المعوذات، والعمل الرابع قراءة آية الكرسي، والعمل الخامس صلاة التهجد، والعمل السادس تلاوة القرآن الكريم، والعمل السابع الدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أما العمل الأول فالإكثار من قول لا إله إلا الله. روي عن جابر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الذكر لا إله إلا الله وأفضل الدعاء الحمد لله. رواه الترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيحه والحاكم في المستدرك. وللكلمة الطيبة جزءان: لا إله إلا الله محمد رسول الله، وكلا الجزئين مذكوران في أحاديث كما في صحيح مسلم المجلد الأول رقم الصفحة 32 حتى 42 حسب النسخة الهندية. ورواه الطبراني والبيهقي والحاكم ومجمع الزوائد، وكذلك في مجمع الزوائد، ومذكور في عمدة القاري شرح البخاري الجزء 14 رقم الصفحة 232. فعلينا الإكثار من قول لا إله إلا الله. وأما ذكر لا إله إلا الله والله أكبر فروي عن معاذ رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إله إلا الله والله أكبر كلمتان إحداهما ليس لها نهاية دون العرش، والأخرى تملأ ما بين السماء والأرض. وأما هذا الذكر لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
ففي جامع الترمذي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما على الأرض أحد يقولها إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. وهذا الفضل مذكور في الحسن الحصين أيضا، رقم الصفحة 189. جملة الكلام أننا نقول أحيانا لا إله إلا الله، وأحيانا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأحيانا لا إله إلا الله والله أكبر، وأحيانا لا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ففي الأحوال العادية نقول لا إله إلا الله، ونقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. وعند كل خطر ومواجهة العدو نقول لا إله إلا الله والله أكبر، وكذلك نقول لا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والعمل الثاني الإكثار من الصلاة والتسليم على رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه ورد في حديث عن أبي طلحة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء ذات يوم والبشر في وجهه، فقال: إنه جاءني جبرائيل فقال: إن ربك يقول: أما يرضيك يا محمد أنه لا يصلي عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه 10، ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه 10. رواه النسائي وابن حبان والحاكم وابن أبي شيبة والدارمي وأحمد عن أبي طلحة وزيد بن ثابت رضي الله عنهما. قال كعب بن عجرة رضي الله عنه: سألنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: يا رسول الله، كيف الصلاة عليكم أهل البيت؟ فإن الله قد علمنا كيف نسلم عليك. قال: قولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. متفق عليه. فينبغي أن نصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونسلم عليه صباحا ومساء، وقبل كل دعاء وبعد الدعاء، وقبل الأعمال الصالحة وبعدها كذلك، وفي مجالس التعليم وغيرها كما هي مذكورة في مفتاح الحسن الحصين. والعمل الثالث المداومة على المعوذات. أخرج ابن سعد وأبو داود والترمذي وصححه والنسائي وعبد الله بن أحمد في زوائد الزهد، الطبراني عن عبد الله بن حبيب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له: اقرأ قل هو الله أحد والمعوذتين حين تصبح وحين تمسي 3 يكفيك من كل شيء. وذكره الإمام جلال الدين السيوطي رحمه الله في الدر المنثور في التفسير بالمأثور في الجزء 8 رقم الصفحة 681. وأخرج أحمد عن عقبة بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا عقبة بن عامر، ألا أعلمك خير 3 سور أنزلت في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان العظيم؟ قلت: بلى، جعلني الله فداءك. قال: فأقرأني قل هو الله أحد، وقل أعوذ برب الفلق، وقل أعوذ برب الناس، ثم قال: يا عقبة لا تنساهن،
ولا تبت ليلة حتى تقرأهن. وأخرج النسائي والبزار بسند صحيح عن عبد الله بن أنيس الأسلمي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره بقراءة السور الثلاث المذكورة ثم قال: هكذا فتعوذ، فما تعوذ المتعوذون بمثلهن قط. وأخرج البيهقي وغيره عن علي رضي الله عنه قال: بين رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة يصلي فلدغته عقرب، فلما انصرف دعا بملح وماء فجعله في إناء ثم جعل يصبه على إصبعه حيث لدغته ويمسحها ويعوذها بالمعوذتين. وفي لفظ: فجعل يمسح عليها ويقرأ قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا أوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس، ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك 3 مرات. رواه البخاري في المجلد الثالث في كتاب فضائل القرآن باب فضل المعوذات. وأخرج ابن السني في عمل اليوم والليلة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ بعد صلاة الجمعة قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس 7 مرات أعاذه الله بها من السوء إلى الجمعة الأخرى. أخرج ابن عدي والبيهقي في شعب الإيمان عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ قل هو الله أحد على طهارة 100 مرة كطهارة الصلاة يبدأ بفاتحة الكتاب كتب الله له بكل حرف 10 حسنات ومحى عنه 10 سيئات ورفع له 10 درجات وبنى له 100 قصر في الجنة، وهي براءة من الشرك. ولها دبي حول العرش تذكر بصاحبها. وذكره الإمام السيوطي في الدر المنثور في المجلد 8 عند بيان فضل سورة الإخلاص. وقد ورد فضل قراءة سورة الإخلاص 10 مرات و30 مرة و50 مرة و100 مرة و200 مرة و1000 مرة. والعمل الرابع قراءة آية الكرسي حسب السنة. أخرج الطبراني عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي وقل هو الله أحد دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت. ذكره الإمام السيوطي في فضل سورة الإخلاص. كما ذكر السيوطي أن من واظب على قراءة قل هو الله أحد وآية الكرسي 10 مرات في ليل أو نهار استوجب رضوان الله وعصم من الشيطان. والعمل الخامس قيام الليل وصلاة التهجد، وفضلها مذكور في 7 سور من القرآن الكريم وفي 15 حديثا. أما في القرآن الكريم ففي سورة يوسف: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. وفي سورة الإسراء: ومن الليل فتهجد به نافلة لك. وفي سورة ألف لام ميم السجدة:
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. وفي سورة الزمر أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما تذكر أولو الألباب. وفي سورة الذاريات كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وفي سورة المزمل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، حتى قال إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. وجدنا الترغيب في قيام الليل وصلاة التهجد في 15 حديثا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول من يدعوني فأستجيب له من يسألني فأعطيه من يستغفرني فأغفر له. متفق عليه، رواه الإمام البخاري في كتاب التهجد في المجلد الأول. وفي رواية الترمذي أن قيام الليل مطردة للداء عن الجسد. وينبغي أن نعتني بثلاثة أعمال عند قيام الليل. العمل الأول صلاة التهجد حسب السنة، فروي مرفوعا إذا قام أحدكم من الليل يصلي فليجهر بالقراءة فإن الملائكة وعمار الدار يسمعون قراءته ويصلون بصلاته. ذكره صاحب نهاية القول المفيد في صفحة رقمها 308. والعمل الثاني عند قيام الليل الدعاء، وإن الله عز وجل يستجيب دعاء المؤمنين والمؤمنات دائما خاصة بعد الصلوات الخمس وفي جوف الليل الأخير. ويعلن الله عز وجل بالاستجابة بعد دعائين، دعاء الفاتحة كما في صحيح مسلم والدعاء خواتيم سورة البقرة ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وفضل هذا الدعاء كثير كما في تفسير ابن كثير وغيره. والعمل السادس الإكثار من تلاوة القرآن الكريم. فضل تلاوة القرآن الكريم كثير جدا كما هو معروف في القرآن الكريم والأحاديث النبوية. وكان دأب الصحابة في تلاوة القرآن بثلاثة أساليب. الأسلوب الأول تعلم القرآن وتعليمه، يعني إفادة واستفادة علم التجويد والقراءة. والأسلوب الثاني قراءة سور وآيات مخصوصة في أوقات معينة. والأسلوب الثالث قراءة القرآن كله ختمة مسنونة في كل أسبوع أو شهر. وفي حديث الترمذي فإن قراءة القرآن في آخر الليل محظورة وهي أفضل. رقم الحديث في الترمذي 465 في باب كراهية النوم قبل الفطر. وعن أسيد بن حضير رضي الله عنه قال بينما هو يقرأ من الليل سورة البقرة فلما أصبح حدث النبي صلى الله عليه وسلم فقال له اقرأ يا ابن حضير اقرأ يا ابن حضير. وفي هذا الحديث يقول أسيد بن حضير رضي الله عنه فرفعت رأسي إلى السماء
فإذا مثل الظلة فيها أمثال المصابيح فخرجت حتى لا أراها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وتدري ما ذاك؟ قال: لا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تلك الملائكة دنت لصوتك، ولو قرأت لأصبحت ينظر الناس إليها لا تتوارى منهم. رواه الإمام البخاري في باب نزول السكينة والملائكة عند قراءة القرآن. وعن البراء رضي الله عنه قال: كان رجل يقرأ سورة الكهف وإلى جانبه حصان مربوط بشطنين فتغشته السحابة فجعلت تدنو وتدنو، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له فقال: تلك السكينة تنزلت بالقرآن. وفي نسخة أخرى: تلك السكينة تتنزل بالقرآن. رواه البخاري في المجلد الثاني. والأعمال السابع: الدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أمرنا الله ربنا جل جلاله بجهد الدعوة وبالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في آيات كثيرة من القرآن الكريم، في 60 آية تقريبا، كما أمرنا به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث، وهو معروف في سيرته وسنته. جملة الكلام أن الله عز وجل هو ربنا ورب كل شيء وخالق كل شيء، سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فإذا امتثلنا لأوامره واجتنبنا نواهيه ومحرماته واتبعنا سنة رسوله محمد صلى الله عليه وسلم بالإيمان والإخلاص، ثم واظبنا على هذه الأعمال السبعة المذكورة، حفظنا ربنا الرحمن من كل وباء وبلاء ومرض بمشيئته ومنه وكرمه. العمل الأول: الإكثار من قول لا إله إلا الله. والعمل الثاني: الإكثار من الصلاة والتسليم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. والعمل الثالث: المداومة على أفضل المعوذات القرآنية. والعمل الرابع: قراءة آية الكرسي. والعمل الخامس: صلاة التهجد. والعمل السادس: تلاوة القرآن. والعمل السابع: الدعوة إلى الله والأمر بالمعروف. وفقنا الله عز وجل، وعليه توكلت، عليه فليتوكل المتوكلون، وما علينا إلا البلاغ المبين.